اهلا بيكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنغلف مع بعض الشموع ديت اللي احنا عملناها قبل كده، وهنتكلم عن ليه لازم نتعلم حرفة يدوية. مش شرط بس الشموع، لا، اي حرفة تانية زي تطريز، كروشيه، كونكريت، خزف، خياطة. الحرف اليدوية مش مجرد شغل او مشروع بنعمله عشان مصدر دخل، لا، دي علاج نفسي بجد، مش ببالغ. قد ايه ممكن حاجة بسيطة تعمليها بايدك تفرق في حياتك؟ ازاي؟ اولا، الحرف اليدوية بتنمي مهاراتك الابداعية جدا، وبتخليكي تقدري تفكري بشكل مختلف. خليكم دايما متأكدين ان اي حاجة بنتعلمها مش بتمر مرور الكرام، لا، دي بتفتح افاق جديدة في عقلنا وتفكيرنا، وده فعلا فعلا عن تجربة. ثانيا، كمان الحرف اليدوية بتساعدنا على تقليل التوتر، وبالتالي راحة نفسية. وانا دايما بقول اشغل ايدك تنشغل دماغك. يعني كل ما نلاقي نفسنا متوترين، لو قمنا عملنا شمعة او غزلنا كروشيه، ده هيساعدنا جدا في سحب الطاقة السلبية من جسمنا، ويشغل تفكيرنا عن الحاجة اللي مضايقانا. ثالثا، الإحساس بالإنجاز، وإحساس بالإنجاز ده لوحده بيفرز هرمون السعادة في جسمنا. لما بنعمل قطعة وبتنجح معانا، او بنحاول كذا مرة وفي الاخر تنجح معانا وبيطلع شكلها جميل، قد ايه الاحساس ده قادر ان هو يعزز ثقتنا في نفسنا و ويحسسنا بالانجاز، ويحسسنا ان احنا قادرين ان احنا نعمل اكتر وننتج اكتر. رابعا، ودي حاجة مهمة جدا، ان طبعا ان احنا نخصص وقت في يومنا ان احنا علشان نتعلم حرفة يدوية. ده بيساعد وبيساهم في تقليل وقتنا على التكنولوجيا اللي هي بقت ادمان الايام دي. فاحنا دايما محتاجين نطلع نفسنا من جو التليفون وي لا، ونخصص وقت ان احنا نشتغل بايدينا ونشغل دماغنا اكتر. فده بيساعدنا ان احنا نبعد شوية عن ادمان التكنولوجيا، ونلاقي حاجة بديلة وحاجة مفيدة وحاجة ممتعة جدا ان احنا نقضي فيها وقت بعيد عن الشاشات. خامسا، انها طبعا بتعلمنا الصبر. الحرفة مش بنتعلمها بين يوم وليلة، لا، دي محتاجة صبر ومحتاجة مثابرة. محتاجة ان احنا نعرف ان مفيش اي حاجة بتيجي بسهولة، لازم كل حاجة تاخد وقتها، وخطوة ورا خطوة ورا خطوة الموضوع بيتطور وبنبقى بروفيشنال. ما الحاجة اللي كانت بتاخد معانا قبل كده مثلا 3-4 ساعات علشان نعملها، ممكن بعد كده تاخد معانا 10-15 دقيقة بالكتير، بعد محاولات وبعد صبر كتير. فاحنا محتاجين نعرف ان اللي بيعمل دلوقتي شمعة، او اللي بيعمل قطعة خزف، او اللي بيعمل قطعة كروشيه، هو مش بين يوم وليلة، او ان هو صحة لقى نفسه بيعرف يعمل كده. لا، هو اتعلم كتير وصبر كتير وقعد يحاول كتير لحد ما وصل للمرحلة ديت. سادسا واخيرا، انها طبعا طبعا لو طورنا نفسنا كويس فيها وقدرنا نسوق لنفسنا كويس، هتبقى مصدر دخل الى حد ما كويس. مصدر دخل بقى جانبي، مصدر دخل اساسي، بس هي ممكن تبقى مصدر دخل. ممكن بعد ما نوصل مثلا لمرحلة كويسة في اي حرفة نتعلمها، بجانب ان احنا بنبيع منتجها، ممكن نعمل فيها كورسات سواء اونلاين او اوفلاين، بس هي ممكن تبقى مصدر دخل كويس جدا.
دي كانت الأسباب اللي عندي اللي دايما بتخليني وبتشجعني ان انا اتعلم حرفة جديدة. لو عندكم اي اسباب تانية شاركوني بيها وقولولي ايه اكتر حرفة بتحبوا تعملوها. وبكده يكون الفيديو بتاعنا النهاردة خلص. اتمنى يا رب يكون عجبكم وافادكم. اشوفكم مرة تانية. مع السلامة.